جايز، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في فيديو النهارده هنجرب مشروبات اول مره نجربها واحنا مغمضين عينينا، لازم نعرفها صح ونعرف نوع المشروب. اوكي يا جماعه، احنا غمينا عينينا ودلوقتي هندوق اول عصير. انا اللي هبدا، بعد كده محمد. يلا ابدأي. أول حاجة وليد. اديكي عصير. أيوه زودي. يلا ابدأي، حاولي تخمني. انت هنا؟ ايوه. ده ايه؟ ده جوافه. تمام، هندي دلوقتي لمحمد. ولا صح ولا غلط؟ لا لسه مش امسك محمد. تاني. يلا اشوف لا غالية اشوف. ماشي، اشرب بقى كده يا ابني. تمام جوافه. تمام كده، أول حاجة هما خمناها صح كده، جوافة. اوكي احنا تمام. دي صح. تمام دلوقتي محمد بدأ يبدأ تاني. ماشي. يلا امسك. يا بنتي اديهم في بقى. تمام. صح. يلا دي كنزي. يا بنتي مش شايفين، اديهم منهم. اهو. ده تفاح برضه. تمام كده، هقول لكم اول اجابتين. كده اول اجابتين انتوا خمنتوها، او انتوا اول حاجه قلتوها ايه؟ جوافه. جوافه. اول حاجه جوافه صح. تاني حاجه غلط، تاني حاجه كانت اناناس. يا لهوي. ماشي. تفاح قوي بس ماشي. تمام دلوقتي يلا امسكي كده اهو. ده تفاح. ماشي، ادي محمد اللي جنبك. ايوه ايوه ده كمان. ده حاسه هتبقى صعبه. جوز هند. جوز هند. وانتي قلتي ايه كنزي؟ انا قلت تفاح. انتوا الاثنين كنزي قالت تفاح صح، بس محمد قال غلط. اوه يس. ايه؟ تمام يلا. انا غلط؟ ايوه صعبة قوي. ده جوز هند. ماشي. ريحته طعمه كده قوي. مش شايفة. ايه ده؟ نشوف نفسه. يلا ايوه صح. جوز هند؟ كده انتوا الاثنين صح، خمنتوا صح. تمام. جوز هند. يلا. يلا اخر مشروب المفروض اوكي. تخمنوه. اوكي. جاهزين؟ هتدي من الاول محمد. ماشي. ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ يلا خلاص ايه ده؟ لا مش عارفه. ادي يا محمد. امسك كده. ايوه صح. مش عارفه. حاولي تخمني ايه ده. ممكن مانجا. ماشي نشوف بقى محمد. مانجا. ماشي انتوا الاثنين كده خمنتوا صح. كده كام؟ كده كنزي جاوبت كده. محمد انتوا الاثنين انا مش عارفه، بس انتوا كده كنزي خمنت كله صح، ومحمد خمن واحده غلط. اوكي يا جماعه، دلوقتي هنخلط كل انواع العصير اللي احنا دقناها دلوقتي. تمام. هنبدا اول حاجه بالجوافه. عصير الجوافه حط منه مانجا شويه. صح؟ لا ده جوافه. جوافه بس. حط شويه كترش كده. حلو، استنى بس هنحط كده. ما جريم شعر. وبعد كده هنحط عصير المانجو مانجا. كده. بصوا. تمام. استنى مش هينزل. ايوه زي بس الاول المانجو ده. المانجو موز. غريبة اوي. تمام. حطينا شويه من ده، وبعد كده هنحط جوز هند. ايه ده؟ ده جوز هند بالاناناس. اوكي، ده جوز هند بالاناناس يا جماعه. اوكي هنحطه.
هنا هنحط التفاح. ماشي، بس هنحط التفاح والكمثرى. بسرعة. دوس بقى عشان خلاص. خلاص كفاية. تمام. تخش على الدنيا. خلاص بعد كده ايه تاني؟ فاضل الاناناس. فاضل عصير الاناناس. اوكي. حطي الأناناس. حطوا انت حطوا. ماشي. دخلوا بقى دوس. دوس بينزل بصراحة. دوس. واو فواح. اوكي يا جماعة. دلوقتي شكله. استنوا، ده لونه ايوه. استنى ده خلاص. يا جماعة ده لونه. اوكي يا جماعة اهو. يلا هندوق بسم الله. هيتفاجئوا بجد يا جماعه من الطعم. انا دقته بجد، هو طعمه كانه الجوافه. انتوا زودتوا الجوافه قوي على فكره، والاناناس. بس هو طعمه صراحه حلو يعني، مش وحش. بس اكتر حاجة فيه الاناناس. جربوا تخلطوه هتحبوه. انا يعني يعني انتوا جربوا تخلطوه بجد هتحبوه، بس يعني هما مزودين ايه الجوافه. ايوه والاناناس، بس هو طعمه حلو يعني، مش وحش برضه. بس مش طعمه مش وحش. كفاية. هو يعني طعم غريب صح. اوكي يا جماعه، احنا هنحاول نحط باقي القطع. انت بتقولي اكتر واحد طالع هو الكمثرى الجوافه كان قوي يعني، كان الجوافه. كأني كنت حاطه جوافه قوي يعني. والكمثرى. ايوه. اه خلاص احنا والاناناس، فخلاص هنزود ده والمانجو. ايوه استنى زوديهم عشان هم طعمهم برضو مش باين قوي يعني. استنى. زود على الجنب. حاسه طعمهم هيبقى غريب مش عارفه، بس هو بجد طعمهم مش وحش يعني، هو حلو. بس خلاص عشان برضو ما يتزودش. استنى. يلا شوفوه. يلا بسم الله. كام طعمه من 10؟ اوكي يلا. طعمه مثلا زي عصير ايه بالظبط؟ هو حرفيا خليط من كله يعني، مش عارفه. اوكي يا جماعه، هو طعمه يعني وحش؟ مش وحش، بس هو يعني طعمه غريب يعني. هو حرفيا خليط من كله، بس لو طعمه هو ممكن اقيمه من 10، ممكن 5 من 10 ان هو مش حلو قوي. اوكي هو ولا حلو ولا وحش بس. اوكي يا جماعه، هو انا انت تديله كام كده؟ اديله سالب مليون من 10. لا هو مش حلو الصراحه، مش حاساه يعني. انا ممكن اديله زي ما قلت 5 من 10. حاساه احسن حاجه ليه كده، مش حاساه حلو. اوكي يا جماعه، قولوا لنا بقى في الكومنتس ايه اكتر عصير عجبكم وبتحبوه من كل دول. وبس كده، ده كان فيديو النهارده. ما تنسوش لايك والشير والسبسكرايب والكومنت. بس كده، باي.